نكمل في لاكتيفيتي اوبتيك. قلنا في كا ندير كيما نقولوا ريزومي كا تاع كا دان كومبوزي énantiomériquement pur. واش معناتها؟ يكون سول، معناتها نقولوا A يكون 100%، ما كاش البي. énantiomériquement pur نخدم بهاد l'expression ولا هاد لا فورمول تاع البوفوار روتاتوار الفا A. هنا température، هنا لاندا، هنا الفا اوبسيرفي كي دخلت الA وحده في لا سيلول L fois la concentration de A. اوكي نعاود هادي قلنا degré décimètre moins 1 غرام سنتيمتر كوب. ماشي شرط يكونوا هاد لي زونيتي، قاعد يبدل لك على حسب اش عندك هنا في هاد لا فورمول. هنا الال الا كانت عندي هاد لينيتي معناتها الال غادي يكون ديسيمتر، الA غادي يكون غرام سنتيمتر كوب ولا غرام مليلتر، سي لا ميم شوز، وهذا يكون اون دوغري. وفي لو كا دان ميلونج ما يكونش بور، معناتها دان ميلونج تاع A et B، كا دان ميلونج كنا ما نخدموش بهاد لا فورمول، نخدمو بهاد لا فورمول. لو الفا اوبسيرفي هو لو L fois alpha A spécifique تاع A fois la concentration تاع A plus le alpha B fois la concentration de B. هنا تاني faites attention من les unités. Ou la concentration totale il y a A, la concentration de A plus B, le cas de mélange. Bien sûr, il a qu'un, le cas de mélange, il a qu'un. La concentration de A, c'est un mélange équimolaire, maintenant A égale B. Il a qu'un de la concentration égale de la concentration. هذه égale هذه. احنا عندنا هذا. احنا on sait que هذا alpha A هو moins alpha B. هذه نفرغ منها. alpha A هو moins alpha B. شنو نجم نقول؟ إلا كان alpha A هو moins alpha B وهذا هو هذا، معناتها هذا لو alpha observé égale شحال؟ 0. إلا كان لو alpha observé égale 0 هنا نحكوا على un mélange racimique. ستيلو كمل racimique، un mélange racimique. معناتها le alpha observé égale 0 في deux cas. Soit le cas تاع mélange racimique. Je mets un mélange racimique، mélange équimolaire تاع A et B، تاع deux énantiomères، couple تاع énantiomère. Donc A il a la concentration تاع A هي la concentration تاع B. هذا le premier cas، alpha égale 0. كاين deuxième cas، il a كانت molécule، la cellule تاعنا فيها une molécule، نقولوا une molécule achirale. معناتها achirale، une molécule achirale معناتها بتكونش chirale، تكون superposable à son image. وهنايا molécule achirale قد تكون ما فيهاش les conditions de chiralité. قلنا soit carbone asymétrique، خاص يكون فيها carbone asymétrique. Pas la deuxième condition، خاص ما يكونش فيها de plan symétrique، pas de plan de symétrie. Ok. نعاود الالفا اوبسيرفي دي فوا في لي زيكزاج يقول لك الفا ايكال 0. تكون في دو بوسيبيليتي، يا تكون في لو كا تاع الراسيميك معناتها عندك دو زينونتيومير
و les concentrations تاعهم عندهم même valeur معناتها عندنا mélange équimolaire تاع les deux enantiomères A concentration تاع A égale B هذا K يسموه mélange racimique معناتها 50% de A 50% de B OK وكاين le deuxième cas وين تكون عندنا alpha observé égale 0 معناتها la molécule ما dévieش le plan de la lumière polarisée الا كانت la molécule achirale وباش تكون achirale خاص la molécule ما يكونش فيها كربون اسيمتريك هذه وحده قد باش ما تكونش كيرال باش ما تكونش كيرال يا ما يكونش فيها كربون اسيمتريك يا فيها كربون اسيمتريك بصح ما فيهاش لو بلان بصح فيها ان بلان دو سيمتري اوكي اكزامبل نعطيكم اكزامبل ندي هاد لا موليكول CH3 ClH هاد لا موليكول فيها دو CH3 c'est une molécule achirale le alpha observé égale 0 ok directement ما كاش carbone asymétrique deux substitutions identiques pas de carbone asymétrique la molécule achirale deuxième نحكي على وين تكون عندنا لا موليكول كيكون فيها سيمتري بلان دو سيمتري ندي هاد لا موليكول COH OH هاد لا موليكول فيها دو كربون اسيمتريك هاد الكربون وهاد الكربون مي البروبليم هاد لا موليكول فيها ان بلان دو سيمتري هاو لو بلان دو سيمتري يقسم لا موليكول اون دو هذا البلان دو سيمتري لو OH يقابله OH الH يقابله H COH يقابله COH دونك لو بلان دو سيمتري جاي بيربونديكولير على البلان تاع لا فوي اوكي OH يقابله OH الH يقابله H COH دونك عندي ان بلان دو سيمتري هذه تاعت لا موليكول elle est achirale le alpha observé égale 0 ok donc نحكوا على هذا لو كا تاع هاد لا موليكول لي موليكول اللي فيهم دي كاربون اسيمتريك بصح فيهم ان بلان سيمتري دونك ما كاش لي كونديسيون تاع لا كيراليتي ما راهمش فيريفي في هاد لا موليكول لا ميم شوز هاد لي كونديسيون تاع كيراليتي ما راهمش فيريفي في هاد لا موليكول دونك كي ما يكونش لا موليكول كي تكون لا موليكول اكيرال ديريكتومون الفا ايغال